ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. نبدأ الفيديو، تنسوش لايك واشتراك بالقناة وتفعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم كل جديد. ايه ازيكم يا اجمل فانز، وحشتوني جدا. فيديو اليوم معانا معلومات وحقائق جديدة عن عيلة الجمل. هنعرف النهاردة اهم الكواليس في الزوجة الرابعة الحلقة 17 ومفاجأة الحلقة الجاية واولاده هيموتوا ولا لأ. كمان هنعرف فين غزل من حجوجة. واخيرا امنية القوة في 3 اخوات بنات واحداث مفاجأة هتحصل فيها بجد هتصدمكم. وخناقة ندى جلجل مع آية أحلى وأهل العريس. فيديو اليوم حلو جدا وكله معلومات تهم كل الفانز، بس كملوا. وقبل ما نبدأ ما تنسوش اللايك وشوفوا للنهاية لو بتحبوا عيلة الجمل. يلا بينا نبدأ. وهنبدأ بحجوجة والزوجة الرابعة وأهم الكواليس في الحلقة الجديدة 17. بس في الأول تعالوا نفكركم سريعا بالحلقة اللي فاتت، وهي إن حجوجة رمى غزل في الشارع وموت كمان سلمى. تعالوا بقى لمفاجآت حلقة اليوم، والحزن كله مسيطر عليها وكل توقعاتنا طلعت صح. ناس كتير افتكروا ان أمنية هتكمل مع حجوجة، لكن واضح كده يا جماعة ان حجوجة هيموت كل العيلة. أمنية هيحصل لها مصيبة كبيرة وهتزعل فانز كتير. في بداية الحلقة جلجل مش طايقة البيت بسبب النكد اللي فيه، واتخانقت معاها كمان أمنية وانتي بومة لما دخلتي البيت سلمى ماتت. ما انتي خطيتي خطوة البيت ده والبيت والله انتي بومة، والله لولا ان سلمى ماتت كان زمان دلوقتي ضربات. تعالوا بقى لآية أحلى، والغل والجبروت كله نفذت خطتها وحطت السم في العصير. شوفوا كمان المصيبة، قررت انها هتموت كل العيلة، وده كله من غلها من حجوجة. واول واحدة شربت من العصير هي أمنية، وشربت الكوباية كلها. يا عيني ما كانتش قادرة تتنفس، وجالها كمان خبر موت امها، وحجوجة اتخض عليها جدا. كمية وجع وحزن مش طبيعية في الحلقة دي، بجد كلنا عيطنا على أمنية وكمان سلمى. من الفانز زينا عيط وزعل جدا على أمنية لما ماتت. وحقيقي آية منك لله، طبعا آية اللي في المسلسل. زي ما شفتوا حجوجة كان مخضوض جدا على أمنية وكمان زعل عليها قوي. تعالوا بقى لندوشة، وطلعت ناصحة وما شربتش العصير، وشكت كمان ان آية تكون حاطة حاجة فيه، لانها تاني يوم جواز ليها حطت لها حبوب الاسهال في العصير ده. حجوجة عرف ان آية احلى هي اللي سمت أمنية، وطبعا اتخض جدا على اولاده اللي في البيت. فينا كمان نقول لكم ان آية احلى وهي بتحط السم في العصير كانت بتدعي على الحاج وبتقول له منك لله، انت اللي خلتني اعمل كده. تعالوا بقى للكارثة، أمنية وحياة وفيروز هيشربوا من العصير، وكان قلبنا بيتقطع حرفيا عليهم، وعايزين نقول لهم ما تشربوش العصير، العصير فيه سم. هي فعلا ما عندهاش قلب وما بتفكرش غير في نفسها. وحقيقي يا جماعة من حفر حفرة لأخيه وقع فيها، أولادها كمان هيشربوا من العصير. آية أحلى كانت حرفيا مرعوبة وخايفة جدا، وبتطمن مين اللي شرب العصير ومين اللي مات ومين لأ. هي كده اتأكدت ان أمنية شربت العصير واكيد جرى لها حاجة. اما جلجل فلسه ما خلصتش العصير بتاعها. وخلصت الحلقة قبل ما يقولوا الاولاد حصل لهم ايه. ودلوقتي تعالوا نروح للفقرة اللي كل الفانز بيستناها، وهي التوقعات. حلقة اليوم ما ظهرتش فيها غزل خالص، وده لأن ليها دور في آخر المسلسل. أما آية حجوجة مش هيسيبها وهينتقم منها. وبالنسبة لأولاد حجوجة ممكن يكون جالهم تسمم ويلحقوهم أو يموتوا زي أمنية، وغالبا كده أمنية هتفضل عايشة، بس ولاد آية فيروز وحياة ممكن يموتوا. كده مش هيبقى فاضل غير ندوشة اللي ما يعرفش لغاية دلوقتي انها خاينة. عارفين يا جماعة المشكلة ممكن تكون ايه؟ ان يكون كل ده كان حلم، ويطلع في الاخر مستر احمد بيحلم انه اتجوز ال4. ودلوقتي واخيرا تعالوا نروح ل3 اخوات بنات وغزل حصل لها ايه. بس في الاول تعالوا نفكركم سريعا بالحلقة اللي فاتت، وهي خطوبة آية احلى والاسطورة وتعب السندريلا غزل.
ودلوقتي تعالوا نكمل اللي حصل في الحلقة التاسعة، واللي عاوز يطمن على سندريلا غزل. سلمى كانت واخداها للصيدلية، بس يا حرام هي ما كانتش قادرة تمشي من وجع بطنها، وللأسف حصلت صدمة كبيرة. شافت أبوها وهو راكب العربية ومعاه واحدة غريبة. وده يا جماعة مستر سين الحلقة دي. تعالوا بقى لجلجل. قلنا لكم المرة اللي فاتت إن هي هتعمل مشكلة كبيرة مع خطوبة أختها، تتخانق معاها قدامهم، وده فعلا يا جماعة اللي حصل. ايه كمان كانت عاوزة تضربها. جلجل كمان اتريقت على خطيبها الأسطورة وقالت انه شبه بياع الطماطم. برضو زي ما قلنا لكم وتوقعنا، فرنسا اتخانقت معاها وقالت لها الا اخويا شبه بياعين الطماطم، ابعد بعيد عني. لا الا اخويا، ده انا امسكك دلوقتي اجيبك في الشهر. الا اخويا. طبعا كان لازم العروسة تخرج مع خطيبها، وحاولت جلجل تمنعها لكن ما قدرتش وقعدت تعيط. تعالوا بقى للمفاجأة التانية معانا. الأسطورة وقع بلسانه وقال لآية أنا عندي بنت، لكن صلح كلامه بسرعة لما آية خدت بالها وقال لها إن دول ناس بيعطف عليها. كلكم فاكرين طبعا صاحب الشغل أستاذ محمد كلم الأسطورة إن في خاتم ضايع في العربية وهو ألماظ. لسه برضو الأسطورة بيكدب عليه. ورجعنا لكم تاني لفرنسا وأخوها الأسطورة. طبعا قال لها على المصيبة اللي هو وقع فيها، ولازم يجيبوا الخاتم الألماظ من آية أحلى من غير ما تاخد بالها. تعالوا بقى للتوقعات الحلقة الجاية. فرنسا فعلا ممكن تسرق الخاتم، لكن آية أحلى هتفتكر إن جلجل هي اللي سرقته، هتقوم خناقة كبيرة جدا ما بين جلجل وآية أحلى. كمان الفانز توقعوا إن غزل هتموت في مسلسل الأسطورة، ونحب نقول لهم يا جماعة لسه الأسطورة ما قررش إن غزل هتموت إزاي في المسلسل. وبس كده وصلنا لاخر الفيديو. بس ما انتهاش سؤال الفانز الفيديو اليوم هو فين كل الفانز يقول لنا اسم الراجل اللي ضرب سلمى بالعربية. شوفوا الفيديو كله وحلوا السؤال وكملوا معانا عشان اسامي احلى فانز برنس مصر. وهنا وصلنا للنهاية. ما تنسوناش في اللايك والاشتراك وتفعيل زر الجرس عشان يوصل لكم كل جديد. اشوفكم الفيديو الجاي، بحبكم جدا، مع السلامة.